صباح الورد والفل والياسمين، ازيكم يا حلوين؟ ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. مشكلتنا الوحيدة احنا بنستسهل وبنروح الفرن نشتريه، مع انك لو عملتيه في البيت هتوفري كتير. العيش الفينو الاقتصادي بطريقة سهلة وبسيطة، ومكوناته عندك كلها في المطبخ، وهتكون بطريقة الأفران. بشوية دقيق ومية هتعمليه، مع إضافة مكون واحد بس هيخلي العيش الفينو طري زي الملبن. بس الأهم من المقادير إنك تتبعي كل الخطوات والتكات في قلب الفيديو، عشان العيش الفينو يطلع معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده، هش وخفيف ومرتفع معاكي. وهقولك على كل الأسباب لنجاحه وفشله. أتمنى منكم تحطوا لايك للفيديو وتشيروه مع حبايبكم وصحابكم، عشان الكل يستفاد من الوصفة. وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة اللي دايما مشجعاني ومفرحاني. معايا نص كيلو من الدقيق بما يعادل 4 كوبايات 500 جرام. والدقيق اللي هتعملي بيه العيش الفينو دقيق مخصص للمخبوزات، بيكون له عرق شديد. بالنسبة للدقيق متعدد الأغراض استخراج 72، ما ينفعش تستخدميه في العيش الفينو لأن هيسيح معاكي، لأن عرقه ضعيف. وهزود عليه معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر بما يعادل 8 جرام نص باكو، وربع معلقة صغيرة من الملح. هنقلب الدقيق بالمكونات ونركنه على جنب. وكمية المية اللي أنا هستخدمها معايا 300 ملي من المية بما يعادل كوباية وربع. وهشوف الدقيق هيحتاج معايا سوائل قد إيه. وبالنسبة للسوائل اللي هتستخدميها ليك حرية الاختيار، لو حابة تستخدمي لبن مفيش مشكلة، لو حابة تستخدمي خليط بين المية واللبن ده يرجع ليكي انتي. بس العيش الفينو اللي هنعمله النهاردة اقتصادي وبسيط زي الأفران بالظبط. في العجان هضيف جزء بسيط من المية، مش هضيفها كلها لأني هزودها بالتدريج. أزود عليه معلقتين كبار من الخل. وفايدة الخل إن بيخلي العيش الفينو قلبه أبيض زي القشطة، وكمان بيديله هشاشة كده وطراوة. ومعلقة كبيرة من السكر، وعليهم معلقة كبيرة من الخميرة الفورية. ونيجي للمكون الحلو قوي اللي بيخلي العيش الفينو في حتة تانية خالص، وهو اللبن البودر. معايا 3 معالق كبار من اللبن البودر. انا عارفة ان هيجيني سؤال دلوقتي، طب يا بسبوسة ايه اللي يخلينا ان احنا نحط لبن بودر؟ ما نعجن العيش الفينو باللبن وخلاص. يا قلبي اضافة اللبن البودر بيفرق كتير في العيش الفينو، غير اللبن السائل خالص. وده بيكون سر من اسرار العيش الفينو في المحلات. لكن لو مش متوفر عندك اللبن البودر، كملي الوصفة واعملي العيش الفينو وهيطلع من ايديكي زي العسل. نقلب الخليط حلو قوي لحد كل المكونات ما تندمج مع بعضها. في الوقت ده هجيب كمية الدقيق اللي معايا وازودها على الخليط واقلبها بالمعلقة. انا بقلب الدقيق بالمعلقة الاول عشان لما اجي اشغل العجان الدقيق ما يخرجش بره العجان ويبهدل الدنيا. وكمان هشوف الدقيق محتاج معايا سوائل قد ايه. بصوا يا حبايب قلبي، بسبب التعليقات اللي كانت بتجيني عن المعجنات إنها بتفشل معاكم، هي طريقة العجن وطريقة التخمير. أي معجنات لازم نعملها لازم تتخدم كويس جدا، وكمان طريقة الخمر لازم تخمر كويس جدا. لأنك لو معجنتيش أي معجنات وخرجت مادة الجلوتين اللي موجودة فيها، المعجنات هتطلع معاكي هبطانة أو مكتومة. وكمان وشها بيطلع ناشف معاكي مش طري زي ما بنشوفها في الفران. بعد ما خدمت العجينة لمدة 5 دقايق، معايا ربع كوباية من الزيت بما يعادل 50 ملي. هزوده بالتدريج مش دفعة واحدة. الخطوة دي مهمة جدا لأنها بتفرق في العجينة عن ما تحط الزيت مرة واحدة. ولو مش متوفر عندك الزيت وحابة تحطي زبدة مفيش أي مشكلة. أول ما بنزود أي مادة دهنية على العجينة بتحس إنها بتتقطع معاكي. مع استمرارية العجن العجينة هتتلم معاكي وتبقى زي العسل. والأهم من ده كله إن إحنا لازم نخدم العجينة كويس جدا ونريح العجان من وقت للتاني. أنا هغطي العجينة واسيبها ترتاح شوية وبعد كده هكمل عجن. وكمان كل ما بتريحي العجينة وتيجي تخدميها، كل ما بتخرجي مادة الجلوتين اللي بتخلي العجينة تمط معانا زي الأستك، وكمان العيش هيرتفع معانا ويبقى زي الفل.
طب يا بسبوسة أنا ما عنديش عجان وبعجن على إيدي، زي ما بنعجن في العجان اعجني على إيديكي يا قلبي، ولو تعبتي من العجن ريحي إيديكي من وقت للتاني، وبعد كده كملي العجن لحد ما تحسي إن العجينة ملمسها ناعم. في الوقت ده كده العجينة اتخدمت حلوة قوي. خدمت العجينة حلوة قوي بمسحة بسيطة بالزيت في إيديا، هبتدي ألم العجينة. كمية المية اللي أخدتها العجينة 350 ملي من المية، لأن كل نوع دقيق بيختلف عن التاني. كورت العجينة وزي ما انتوا شايفين سطحها ناعم ازاي وبتمط معانا زي الاستيك. عجينة العيش الفينو بتكون طرية بس ما بتلزقش. هبتدي اجيب البولة واديها مسحة بسيطة كده من الزيت واحط العجينة واغطيها بكيسة وبعد كده فوطة واسيبها في مكان دافي لحد ما تخمر معانا. ولو حابة تخمري العجينة على بخار مائي مفيش مشكلة، بتسخني مية في الحلة وبتدخليها الفرن، والبخار اللي طالع من المية ده هو اللي بيخمر معانا العجين. وبسم الله ما شاء الله العجينة بعد ما اختمرت معانا وتضاعف حجمها بالشكل ده، شايفين الارتفاع قد ايه. حطيتها على رخامة وفي الوقت ده ممكن تاخديها وتكوريها الكور اللي انت حباها، لكن انا ههبطها من الخمر الاول وهديها فردة كده بسيطة، وبعد كده هجيب المقطع او السكينة واقطعها لشرايط طويلة وبعد كده مربعات صغيرة على قد حجم الرغيف اللي هعمله. بالنسبة لحجم الرغيف قد ايه يا بسبوسة؟ حوالي 30 جرام، لا تزودي عن كده ولا تنقصي عن كده، لكن لو عايزة الرغيف يكون كبير ممكن تخليه 50 جرام. حلو قوي. طب يا بسبوسة أنا ما عنديش ميزان. عارفة الليمونة الصغيرة كده بيكون وزنها 30 جرام، وعارفة الطماطماية المتوسطة بيكون وزنها 50 جرام. هاخد كل قطعة وأكورها وتقفلي عليها من تحت كويس جدا، ولو عاوزاه عيش كايزر يبقى تكوريه على كده وترصيه في الصاج، وكده هيكون معاكي العيش الكايزر. جبت كيسة واديتها مسحة بسيطة جدا من الزيت ورصيت عليها الكور بالشكل ده. أنا مش هستخدم دقيق نهائي، لأن الدقيق بيعمل عازل في العيش الفينو وكمان بيغير وشه. كورت الكمية كلها، هغطي الكور بكيسة وبعد كده فوطة واسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق، ونخش على الخطوة اللي بعد كده. الخطوة اللي جاية دي يا قلبي هوريكي طريقتين، طريقة بالنشابة وطريقة بإيديكي، والطريقة الأسرع ليكي استخدميها. جبت أول كرة كنا كورناها وهديها فردة بسيطة جدا جدا زي ما انتوا شايفين، وهبتدي ألفها بالشكل ده. وانت بتلفيها حاولي تضغطي عشان ما يكونش فيه فراغات في قلب العجينة، وتقفلي الحروف حلو قوي، وبعد كده تديها برمة بإيديكي عشان القلب كله يلزق في بعضه. نعمل واحدة كمان نفردها فردة بسيطة، وبعد كده بإيديا كده هبتدي ألفها رول زي ما انتوا شايفين، وكل ما ألف لازم أضغط عليها حلو قوي وأقفل الحروف وأديها برمة بإيديا، وده بيكون شكلها. ندخل على الطريقة التانية. هاخد أول كورة وأبتدي أديها فردة كده بسيطة وأقلبها على الوش التاني، أخلي الوش الناعم من تحت والوش اللي هو تحس إن هو مخرم ده من فوق، ونعمل نفس الخطوات اللي عملناها في الأول. أنا بصراحة باحس إن إيديّا أسرع من النشّابة بكتير، يعني خلّصت الكمية في وقت بسيط جدًا، وطبعًا ده يرجع ليكِ لو حابة تستخدمي النشّابة أو تستخدمي إيديكِ، ده براحتِك أنتِ، بس أنا باقول لِك على طريقتي إن إيدي أسرع من النشّابة. بُصّي يا قلبي، لو عايزة العيش الفينو إنِّك تحشيه أي حشوات، هتفرديها زي ما أنتِ شايفة كده فردة بسيطة، وتحطّي الحشوة اللي أنتِ حاباها. أنا عملت كام واحدة كده بالمربع عشان تشوفوها، وتقفّلي عليها كويس جدًا عشان العجينة لمّا تيجي تخمر الحشوة ما تخرجش منها، لأن العجينة لسه هترتفع معانا في الخُمر وهترتفع معانا ساعة التسوية. بس المهم خلّي الوش الناعم من تحت والوش اللي مش مضبوط من فوق. الصاج اللي هترصي عليه العجين ما بيدهنش أي مادة دهنية، لكن لو انت عندك الصاج بيلزق أي عجين ادهنيه مادة دهنية زيت أو زبدة، ولما تيجي ترصي العجين سيبي مسافات ما بينهم لأن لسه هيخمر معانا ويتضاعف حجمه. دي أشكال العيش الفينو، هنغطيها حلو قوي ونحطها في مكان دافي لحد ما تخمر معانا ويتضاعف حجمها. شايفين العيش الفينو بعد ما اختمر معانا وتضاعف حجمه؟ بسم الله ما شاء الله. نيجي لدهان الوش. انا بصراحة مش هدهن وشه اي حاجة، انا هدخله الفرن على كده. لو انت حابة تدهني وشه معاكي اختيارات كتير، ممكن تدهني وشه لبن او بيض على لبن على نسكافيه، او ممكن ترش عليه مية بسكر زي ما انت حابة. لكن لو حابة تدخليه على كده مفيش اي مشكلة، هيطلع معاكي زي اللي بره بالظبط. لكن انا هعمل صاج بالسمسم وصاج سادة،
فهجيب شوية مية بسكر كده وهدهن وشي كام واحدة كده وارش عليها سمسم. لكن الصاج التاني انا مش هدهنه اي حاجة خالص، وهنشوفه اكيد شفناه في اول الفيديو، مفيش فرق ما بينهم. ونخش على طريقة التسوية المظبوطة للعيش الفينو عشان ما يكونش مكتوم معاكي او هبطان معاكي او ناشف معاكي. اول حاجة بتسخني الفرن كويس جدا، وبعد كده بتدخلي الصاج على الشبكة اللي في النص على حرارة عالية جدا لمدة 3 دقايق بس. بعد كده بتظبطي درجة الحرارة على 200، والشواية لو بتولع مع الفرن يبقى النار هادية جدا. طب يا بسبوسة، لو الشواية والفرن عندي من زرار واحد أعمل إيه؟ أول العيش ما ياخد لون من تحت طفي البوتاجاز، ولعي الشواية وشه ياخد لون. وزي ما انتوا شايفين أنا وريتكم كل المراحل في قلب الفرن وطالع معانا ازاي، عشان ما تقولوش بسبوسة انها شارية عيش من بره وبتورهن. زي ما انتوا شايفين العيش طالع معانا زي الفل. أول الصاج ما يخرج من الفرن سيبيه يهدى شوية بس من السخونية، وبعد كده طلعي العيش على فوطة عشان ما يعرقش معاكي مية. ولو حابة تغطيه بفوطة لمدة 5 دقايق يرد معاكي شوية من السخونية مفيش أي مشكلة. يعني غطتيه أو ما غطتهوش وشه هيكون طري وزي الفل. وده الصاج التاني زي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله. هسيبهم بقى لحد ما يبردوا وبعد كده هنخرجهم من الصاج وهنشوفهم مع بعض. حبيت اوريكم واحدتين كده عشان تشوفوا قلبهم من جوه، وبعد كده هرصهم على الطبق وهنشوفهم مع بعض. شايفين ميني عيش فينو زي العسل على قد سندوتش ابنك وهو رايح المدرسة، وبسم الله ما شاء الله هش جدا وخفيف ومورق زي ما انتوا شايفين. اللفات اللي لفيناها مدينا شكل الرول من جوه زي الجاهز بالظبط ولا مش زي الجاهز؟ بس على الاقل دي حاجة نظيفة انك عاملاها في البيت. بصي يا قلبي، العيش الفينو كمية كبيرة طلعناها من نص كيلو دقيق. عملت 34 رغيف عيش فينو. شوفي انت لو رحت الفرن هتشتريهم بكام، والتكلفة اللي انت اتكلفتيها قد ايه. يعني وفرتي كتير جدا. وزي ما انت شايفة عيش فينو خفيف وهش ومرتفع معاكي، وقلنا على كل الخطوات والتكات عشان العيش الفينو ينجح معاكي بكل سهولة، وعلى طريقة التسوية المظبوطة. يعني من النهاردة العيش الفينو لا هيكون صعب ولا معقد معانا، وبكل سهولة هنعمله في البيت. مكوناته كلها مفيش أبسط منها. يا رب بقى ما تروحوش الفرن تاني وتشتروه. احنا ملناش دعوة المخابز تقفل ما تقفلش، المهم ان احنا نعمل حاجة في البيت لأولادنا. شايفين الكمية قد ايه غير اللي أكلناها كمان؟ ما شاء الله. قسميهم على اكياس وشيليهم في الفريزر، وكل يوم بالليل كده تطلعي كيس وحطيه على الترابيزة أو على الرخامة وتعمليه سندوتش لأولادك. ولو عندك ميكرويف ممكن تسخنيه على طول. يا رب أكون وضحت ليكم كل التفاصيل في العيش الفينو. 35 رغيف أو 34 رغيف حلو قوي من كمية بسيطة. يا رب محدش يكتب لي في التعليقات ان انت رغيتي كتير يا بسبوسة، لأني جات لي تعليقات كتير ان العيش الفينو ما بينجحش مع ناس كتير. فحبيت ان انا اوضحه في الفيديو ده بكل التفاصيل وكل الخطوات وطريقة التسوية في الفرن، ووصلت ليكم ولو معلومة صغيرة. ما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة اللي دايما مشجعاها ومفرحاها، وتحطوا لايك للفيديو وتشيروه مع حبايبكم واصحابكم، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم الوصفات الجديدة أول بأول. دمتم في حفظ الله ورعايته.